سنة 1930 منطلقا من وادي ماسة سافر ميشيل فيوشونج إلى سمارة. سافر آناء الليل وأطراف النهار مع مجموعته الصغيرة متنكرا في زي امرأة. اجتازوا عدة مناطق ساخنة قبل الوصول إلى قرية تيغليت، آخر محطة في المرحلة الأولى من هذا السفر المثير. تخلص ميشيل بعد ذلك من لباس المرأة وعوضه بلباس أهل الصحراء الفضفاض، معلنا بداية المرحلة الثانية من السفر نحو سمارة. تشعبت المسالك الوعرة بعد تجاوزهم لوادي درعا. المشي على الأقدام وسط الصخور، تسلق الجبال، الشمس المحرقة وسط قفار بدون نقطة ماء، جعلت ميشيل يشرب من مياه البرك العكرة. كلف شيخ تيغليت شيخين بارزين لمرافقة ميشيل لمعرفتهما الدقيقة بمتاهات الصحراء وشيوخ قبائلها. معاناته مع امتطاء الجمل والخوف من الفشل جعلت قلقه يزداد حدة وتأججا. ها أنا ذا الآن أمتطي جملا يخطو خطوات في دلال ويمنحني الكثير من المتعة متأرجحا بين خطوة وأخرى. وشيئا فشيئا يتوارى مجرى وادي درعا، مياهه الجارية تمنح الحياة لأشجار وأعشاب تتمسك بضفتيه كقلادة خضراء، وفجأة تنعدم الأشجار والأعشاب على سطح هذه الأرض ذات التربة الرملية المبلطة. تكاد الحياة تنعدم فوق آديمها، لتظهر في الأفق سلاسل من الجبال تغلق المنافذ من جميع الاتجاهات. Donc ils vont traverser l'Oued Dra. Et de l'autre côté de l'Oued Dra, ils se retrouvent devant une immense falaise qui est le Jebel Wargziz. مباشرة بعد عبورهم لوادي درعا انتصب أمامهم جبل ضخم، وهو جبل وارغزيز الذي يعتبر ظاهرة جغرافية فريدة، حيث يصل طول هذا الجبل إلى حوالي 300 كيلومتر، يبتدئ امتداده جنوب طاطا مخترقا آسا لينتهي بالمسيد المتموقع على بعد حوالي 70 كيلومترا من طنطان، 300 كيلومتر من الطول وما بين 500 و 600 متر من الارتفاع، كلها منطقة جبلية يستحيل إيجاد مسلك أو ممر لعبورها. Il y a un passage pratiquement là où le passage que vont emprunter Michel Vieuchange et ses guides. يوجد مسلك ناحية أسا الزاغ، ويوجد ممر آخر وهو الذي مر منه ميشيل فيوشونج ومرافقوه في الجهة الأخرى لوادي درعا في مكان يدعى بوديات الحمراء، حيث تعبره مجاري مائية في فصل الشتاء على قدم جبل الورغزيز. يبدو مرسوما بوضوح، ممر ضيق مع منعرجات خطيرة يشعر الصاعد عبرها بالدوران، وعبر هذا الممر الضيق سيتمكنون بصعوبة من عبور جبل الورغزيز مستعينين بالجمال.
العديد من القوافل المتنقلة بين بلاد المغرب وبلدان إفريقيا السوداء قد وجدت صعوبة في اجتياز جبل الواركزيز، ولاقوا ما لاقته القافلة الصغيرة لميشيل أثناء عبورها للمكان الذي يسمح باختراق الجبل، وهو أزجر الذي يعني باللغة الأمازيغية المسلك. فوق قمة جبل الواركزيز، حيثما التفت أشعر وكأنني على متن طائرة أشاهد من الأعلى هذا الفضاء الممتد برحابة. أرى بوضوح المسافة التي قطعناها، السلاسل الجبلية المتقابلة. أشعر بالبهجة لكوني لامست عن قرب الوجه الحقيقي لواركزيز، هذا الجبل المترامي الأطراف شرقا وغربا، لا يقود إلى قممه سوى ممران. منظر رائع، كل شيء يبدو من واركزيز كصفحات مفتوحة، كل شيء واضح. الجبال الغربية منتصبة هناك، يا له من ضياء يكشف عن كل البقاع المترامية على مد البصر. كأنني أرى هناك في الأفق قافلة ما. إنها قافلة ميشيل فيوشانج قد تجاوزت جبل الواركزيز الشاهق. يا لها من إرادة قوية تحدت صمود الجبال. بعد تجاوزهم لجبل الواركزيز سيعانقون الصحراء بدءا من أراضي الحمادة الممتدة كفضاء شاسع بلا حدود. سيتجاوزون مرتفعات جبل باني لكي يدخلوا أخيرا إلى شساعة الأراضي الصحراوية بالحمادة، حيث سيواكبون المشي بين فيافي الصحراء لمدة يوم ونصف اليوم. رغم معاناته مع الآلام، تمكن ميشيل فيوشانج من التقاط صور خاطفة وسريعة لتظل موثقة في سجل التاريخ. بين خطوة وأخرى يحتمل أن يصيبني البارود. بين خطوة وأخرى سيصرخ الجمل، وسوف يصل الصدى ليثير انتباه الجيش المترصد على بعد مسافة 100 من الأمتار. بين خطوة وأخرى تسيح دماء قدمي بعدما تفاقم جرحها. بين خطوة وأخرى قد تحيط بنا جماعة من قطاع الطرق، وسيصرخون أولا قبل أن يصوبوا بنادقهم. بين خطوة وأخرى تنقلب صفحة الوجه الآخر وتفقد توازنها لتنهار جميع الأشياء. الإحساس الذي ينتابني وأنا أخطو فوق هذا المنحنى الغير آمن يشعرني بعدم الارتياح، كأن انفجارا ما سيحدث ليقلب كل شيء رأسا على عقب
معلنا عن نهاية كارثية. مالك يا لطيف يا لطيف انت مالك دقتي شوكه يا حبيبي شوكه ما تلقى ايه شوكه دقتي شوكه يا عتك يا عتك سمارة انا ما تتحرك انا ما تقيسينها تقيسينها شوكه ويل لا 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 شلون نديروا Qu'est-ce qu'il dit؟ لا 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 ما تتقدر نضحك ما تتحرك صافي Ce n'est pas grave. قول له انك ما يتمشي On va continuer. ما تتمشي يلا ارجع السمارة ما تتحرك صافي دقتي شوكه ما تتحرك انا صافي تقليد سمارة ما تتحرك بس تروح السمارة ايش بغى فيا هذا؟ دواء ما عيني شي دواء باش كان ما عيني شي انا دواء خلي نقول السمارة نقول صافي باش تروح السمارة ماهوش تعرف تقليد انا صافي Et là, un des guides, Ahmed Laïlal, va se... تعرض أحد مرافقي ميشيل فيوشونج أحمد العيلال للإصابة في قدمه بسبب شوكة حادة ليمتنع عن استئناف السير. سيشك ميشيل فيوشونج في الحادثة، هل يحدث كل هذا بسبب شوكة أم أن الشيخ المصاب أراد التدرع بذلك خوفا من المخاطر التي تزداد كلما تقدموا نحو السمارة؟ نشب جدال ونقاش بين المهبول والمرافقين الآخرين ليتفق الجميع على العودة إلى تيغليت. هنا سيشعر ميشيل بانهيار حلمه ونهاية سفره بين أحجار سهل حمادة، ومع استحالة الذهاب إلى السمارة سيعود مكرها إلى تيغليت. كل هذه المجهودات تضيع هدرا، مشاريعنا ستتوقف. العودة إلى تيغليت برهان فشل ذريع، مستحيل أن يحدث هذا. لا مناص من المضي قدما من أجل تحقيق السفر الحلم. لكم هو مؤسف وحزين ألا نتمكن من لمس الحقائق وجني الثمار التي اشتهيناها أطفالا صغارا ثم آمنا بها واثقين ونحن رجال، لتظل معلقة في أذهاننا كحدائق خرافية تزهر في السراب. مستحيل أن يحدث هذا. الوداع يا سمارة.
ومثلما فعل ميشيل عدنا إلى قرية تيغليت. ووسط هذا الخلاء فاجأتنا بظهورها مخلوقات تظهر خلال المواسم المطرية الجيدة. أسراب من الجراد اللامتناهي يغطي سماء المنطقة. ينتمي هذا الجراد إلى فصيلة مستقيمات الأجنحة، وهو جراد مهاجر يضم 10 أنواع من بين 7000 نوع من الجراد الغير مهاجر. غريزة التجمع على شكل سرب أو قطيع تهيئ الجراد للانتقال من نمط عيش فردي إلى العيش داخل نمط عشائري. غزارة التساقطات المطرية تساعد الأعشاب والنباتات في الأراضي القاحلة على النمو بسرعة وبكثافة، وبذلك يتوفر الغذاء الكافي لملايين من الجراد. تثير هذه الهجرة قلق البلدان الإفريقية المهددة، ومن بينها بلاد المغرب الذي يخشى وصول الجراد إلى المحاصيل الزراعية المهمة كالحوامض التي يتم تصديرها إلى كل من دول أوروبا ودول أمريكا الشمالية. آخر غزو قام به الجراد يعود إلى ما بين سنتي 1987 و 1989، وقد خلف آنذاك خسائر تصل إلى ما يعادل 300 مليون دولار. ورغم مكافحة الجراد بالمواد الكيماوية، يستمر سكان قرية تيغليت في مكافحته بطرق أخرى. سمعت عن مبارك هي سمعت قد يكون تعرض لمعالجة؟ لا، إنه طبيعي ولم يمسسه الدواء. أثناء معالجة الجراد نكون على علم ولا نجمعه. وكيف يؤكل؟ يجب التخلص من الأجنحة هكذا. هذه هي الطريقة، انظر، كما لو أننا نزيل لباسا هكذا، ثم نزيل الرأس كما ترى، ونزيل ما تبقى من أكل غير مهضوم. هذا هو عيبها، إنه مر المذاق. نقول بسم الله وشهية طيبة. هيا أرني كيف تصنع. إن أكل الجراد فيه منفعة للجسم، فهو يصلح للمصابين بمرض السكري، وكله دواء لأنه يأكل جميع النباتات وجميع أوراق الأشجار، يلتهم كل شيء ما عدا نبتة الدغموس ونبتة الدفلة. فيه منفعة للجميع، للإنسان وكذلك الحيوان. أكلها الإنسان طاهية مفحمة، شللت قواها الأدوية الكيميائية، افترسها النمل قبل أن تلفظ آخر أنفاسها، ولم يتبقى لها
سوى أن تودعنا باحثة وسط السنبلة عن مخبأ آمن. هذه الأجنحة المتلألئة مجبرة على الهجرة من جديد. ستسافر حاملة معها خيبة الأمل، كما سافرت قافلة ميشيل فيوشونج عائدة إلى تيغليت وهي خائبة. عادت قافلة فيوشونج الجديدة لتؤكد شكوكه وتخوفاته. قطعوا نفس المسافة وعبروا نفس المواقع من سهول الحمادة، ونزلوا جبل الورقزيز بعدما تسلقوه، ثم سهول وادي درعا. وكما احتاطوا أثناء خروجهم، احتاطوا أثناء الدخول ليلا إلى تيغليت في 10 من شهر أكتوبر من سنة 1930. شاهد ربي والحق زين، يا انا اللي متنافض من الاحباب المتعدلين. أثناء تواجده في قرية تيغليت وجد ميشيل فيوشونج متسعا من الوقت ليتفرغ للكتابة، حيث خصص لهذه القرية في مذكراته وصفا شاملا. يقول ميشيل: لا إله إلا الله، لقد تأقلمت مع نمط الحياة الذي يطبع سكان تيغليت. لا يوجد أي مجال للمقارنة بين هذا النمط من العيش وطريقة العيش عند سكان البوادي في فرنسا. أعرف أن الرجال المقيمين بتيغليت لا يتجاوز عددهم 135 رجلا، لكون أغلبيتهم رحل يغادرون القرية إلى أماكن بعيدة بحثا عن الكلأ والماء. يستهلكون كثيرا من الشعير والقمح والحليب والتمور، ويأكلون لحم الماعز أثناء المناسبات. وينعدم السكر والشاي، مما يدفع بالعديد من الرجال إلى مغادرة الواحة والهجرة نحو الشمال، مجبرين على اقتحام الأراضي المستعمرة من طرف الجيش الفرنسي، تاركين وراءهم الديار والنساء والأطفال الصغار. لا إله إلا الله. نفقد ذيارة تنزاح فيهم قطة مثليت، والعبد لقاد مولاه